السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبنا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل وجبة او هنعمل اكلة عملتها على القناة كذا مرة، بس اعمل ايه؟ كل ولادي بيموتوا فيها، وبصراحة انا اولهم. طعمها جميل جدا جدا، مختلف جدا جدا. منين ما تقعدي شوية اسابيع كده لازما تشتاقي لها ولازما تعمليها، ألا وهي الفراخ الكوري. بجد بجد طعمها تحفة. تعملي شوية رز بسمتي كده، أنا النهاردة عاملاه بطريقة مختلفة تماما، بس أنا هوريها لك في فيديو تاني. عاملاه بطريقة واحدة سعودية حبيبتي كده قالت لي عليه، بس بجد نكهة وطعم مختلف تماما عن المتعارف عليه. بصي الفراخ الكوري مقرمشة ازاي ومقلية في الزيت، وهوريها لك النهاردة، ووريتها لك قبل كده كذا مرة وبنفس طريقتي، إلا أنا ما غيرتهاش. ما شاء الله تبارك الله، تاكلي أحلى فراخ كوري مستوية أيا كان حجم الوراك إيه. وما شاء الله تبارك الله، طعم وريحة تجيبك من آخر الشارع. ده غير إن هي مستوية، وما شاء الله المذاق بتاعها عالي جدا جدا. بصي كده الورك اللي أنا طلعته، ما شاء الله، بصي جميل مع شوية رز كده. وعايزه اقولك مرضتش اسرع الفيديو خالص، وسبتهولك عشان تتفرجي قد ايه هي مستويه وجميله، وما فيهاش اي دم خالص، ومقليه في الزيت. ما شاء الله تبارك الله. بصي بالمعلقه هنا وهنزلك اللحم بتاعها. طعمها تحفة. الخلطة اللي احنا بنعملها بجد بجد بتفرق معاكي جدا في الطعم عن اي نوع فراخ انت بتعمليه. منين ما تعمليها هتبص تلاقي حبة ايام وولادك بيطلبوها مرة تانية. تعمليها في البيت ولا انك تشتريها من بره، مع شوية رز كده وتبقي عملتي مع الولاد صح الصح. بصي العظمة عاملة ازاي، مفيش اي نقطة دم، مستوية جدا. نزلتلك اللحم بتاعها بالمعلقة. امشي بس على الخطوات وعلى طريقة التسوية اللي هي وسط، ولا هي عالية ولا هي واطية، وسط. بصي بقى تعالي الخلطة الجميلة اللي احنا هننقع فيها الفراخ. مبدئيا كده هنجيب شوية ليمون، انا هجيب على حسب كمية الوراك. انا هنا كنت جايبة 3 كيلو، وجايبة الكيلو 4 وراك. احيانا كنت بجيب الكيلو 2، وكنت برضو بقدر اسوي، بس ما كنتش بعلي النار، كنت بعملها اقل من الوسط واسيبه كده واغطيها بالطاسه بتاعتي بيكون لها غطا، بتستوي وبتبقى بجد بجد تحفه خطيره جدا جدا جدا. نعصر بقى هنا كده كل كميه الليمون، والليمون هنحطه بقشره. انزلي بقى بطماطمتين كده، طماطمتين هنبتدي نقطعهم. هنا كده هنبتدي ننزل بالطماطم، وبعد كده ننزل البصل. كل اللي بعمله ده هنقع فيه الفراخ من بالليل. بصي هنا ادي عيدين قرفة، حطيت ورق لوري، حطيت بصلتين متقطعين كده طرنشات. وهنا كان عندي زعتر فريش، حطيت له زعتر فريش. انزلي بقى كده بالتوابل. هنا معلقة توم الأول، حطينا معلقة توم مفروم، وبعدين انزلي بباقي المكونات. ادي هنا كده الفلفل الأسود، بعد كده ادي هنا شوية كمون. عايزة اقولك محلول النقع ده مهم جدا. هنا شوية كبة صيني، هنحط جنزبيل، هنحط بابريكا. حطي ايوه هنا شوية بهارات فراخ، وقومي نازلة كده بحوالي نص كوباية خل، وبعدين انزلي برتل من المية. هندوب كل الكلام الجميل ده، طبعا احنا حطينا الملح بتاعنا. كل الكلام الجميل ده كده هنقلبه، ونجيب الوراك بتاع الوراك. انا نزعه الجلد بتاعها، يعني الوراك ما فيهاش دهون خالص، انا ماسكه الجلد بتاعها نزعاه وغسلاها وشطفاها وحطها في قلب المصفى. بصي كده بقى الكلام الجميل ده كده. نبتدي هنا بقى خلاص تمام زي الفل، نجيب الوراك بتاعتنا. بصي شايله منها الجلد تماما تماما.
حكاية النقع دي مهمة جدا. في مكون رئيسي بقى هنا أنا نسيته وهجيب أحطه قدامكم. نسيت السكر. بيتحط للكلام الجميل ده 3 معالق سكر كبار من معلقة الأكل. لازما في الكلام الجميل ده يدوب 3 معالق سكر، ودي مهمة جدا لأن هي بتسهل عليك عملية التسوية في الزيت، لأن احنا بنقلي الفراخ نية. انا بعد ما احط الكلام الجميل ده تريني هفتكر بقى ان انا ما حطيتش السكر، فهجيبه وهبتدي اقلبه في قلب المكونات الجميلة دي. عايزة اقولك وانتي بتنقعيها الليمون والخل والتوابل، يا الله على الريحة، بجد بجد ريحة تحفة. بصي انا هنا نسيت السكر، هبتدي احط السكر. حطيت 3 معالق، ادي 4 معالق كمان و5 ما شاء الله على حسب كمية الفراخ. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. خلاص كده بقت جاهزة تمام زي الفل. نبتدي بقى ندخلها الفريزر، وتاني يوم على خير نبتدي نطلعها. بصي بسم الله ما شاء الله. هنا بقى كده تاني يوم بسم الله ما شاء الله. بصي كانت بايته في قلب الفريزر. هنبتدي نشطفها من كل الكلام دوت ونحطها في المصفى تتصفى. نبتدي هنا بقى نجيب 3 كوبايات من الدقيق، وانا على حسب كمية الفراخ. البهارات 3 كوبايات دي، وهنحط 2 كوبايتين نشا. البهارات حطيت كركم، حطيت بابريكا مدخنة، وهحط ملح وفلفل وجنزبيل، وهتحطي كبة صيني، وكل التوابل اللي عندك حطيها. وحطيت كمان معلقتين ماجي فوري. هبتدي هنا احط واحدة 7 زي ما انت شفتي. واحدة 7 هقوم مقلباها قلبها خالص وفي ايدي المضرب، وبعد كده هوصل للقوام بتاعي اضيف كمان كوباية مية. لازما القوام بتاعي يكون زي ما انت شفتي كده. ما تنسيش التوابل طبعا هنحط لها ملح، نظبط الملح بتاعنا. اقول لك التوابل تاني، هحط ملح وفلفل وجنزبيل وقرفة، وهحط كبة صيني وبابريكا مدخنة، وهنحط بهارات فراخ ومعلقتين ماجي فوري. كل الكلام الجميل ده هنقلبه على 3 كوبايات دقيق وكوبايتين نشا، وهنقوم حط لهم واحدة 7. وكمان عشان نوصل للقوام هنزود بمية. نخلط الكلام الجميل ده كله مع بعضه لغاية ما نوصل للقوام دوت. في نفس الوقت الزيت بتاعي بيكون النار وسط، لان الوراك بتاعتي صغيرة. اللي عارفة لو الوراك كبيرة قلليها عن الوسط كمان، قلليها عن الوسط لو الفراخ اكبر من كده، لو الوراك بتاعتك اكبر. ولازما يكون الطاسة بتاعتك ليها غطا عشان تحتفظ بكمية الحرارة. بصي هنا الطاسة بتاعتي ليها غطا. كنت بعمل الاكل دوت يوم الجمعة، ويوم الجمعة ده بيبقى عندي زحمة جدا جدا. بعد ما بخلص الحفلة بتاعتي بقى بمسك مطبخي انضفه. بصي بقى هنا كده ابتدي انزلي بالوراك بتاعتك النار وسط. الطاسة بتاعتي بتاخد 3 كده هقليهم وبقوم مغطياها، وبعدين بحصل بجد بجد على نتيجة مبهرة جدا. شوية الرز الحلوين دول كان أول مرة أعملهم بالطريقة الجميلة دي. هقولك عليها بس في فيديو تاني. بس بجد بجد تحفة تحفة. اتاكل من أول رزاية لآخر رزاية. بصي بقى منظر الوراك مقرمشة ومخرفشة، وأهم حاجة مستوية مستوية ما شاء الله تبارك الله. حبيبة قلبي بجد بجد وصفة تجنن. 3 مرة أقدمها على القناة لأن عندي ناس بيبقوا ماسكيني من رقبتي، لازما أعملها تاني. بجد بجد بتبقى تحفة وخطيرة. حبيبة قلبي بحبك في الله كتير. ما تنسيش لايك وشير وسبسكرايب لمطبخ إيمي البسيوني. أسيبك في حفظ الله، والسلام عليكم.